رابعة اللي هي اكسبليك على فراسي ولا كومنت على فراسي. بون عادية راهي لا بليبار راهي تخلطت لهم فيها. لا بليبار كاين اللي ما عرفوش كيفاش اونفا لا ديفيرونس بين اكسبليكا و كومنتا. بون دوكا ندير لكم نفهمها لكم تري بيان و ما يكونش عندكم هاد البروبليم. بون هنايا كيقول لك اكسبليك على فراسي معناتها راك رايح تشرح له هذيك لا فراز اللي عطاها لك. فهمتوا كيفاش راح تشرحها له؟ معناتها دوك انت كي تقراها تفهم واش فيها، راح تكتب له واش فهمت من هذيك لا فراز. فهمت؟ هذه هي اكسبليكا لا فراسي. باغ اكزومبل قال لك هنايا ندو هاد ليكزومبل، قال لك لا hora de elegir profesión al principio piensa solo en lo que te gusta, no pienses en el dinero ni la salida que tiene, de eso ya te preocuparás después. قال لك في اللور باش تخير اون بروفيسيون، قال لك في البرانسيب تاعك خمم على العفسه اللي تعجبك. زعما كي تروح دوك انت تطلع لافاك باش تخير عفسه في لافاك، قال لك خير الحاجه اللي تعجبك. قال لك ما تخممش على دراهم اللي راح يجوك من هذيك الحاجه ولا كيفاش راك رايح تولي كي تكمل هذيك الحاجه. قال لك هاد العفسه تخمم عليها ابخي. فهمتوا؟ مور ما تكمل الحاجه اللي تحبها. دونك نتوما كيفاش راح تشرحوها له؟ تقولوا له باللي قولوا سي es muy importante de elegir زعما لا بروفيسيون كي نوس غوستا. زعما تقولوا سي تري امبورطون نخيرو حاجه نحبوها. قولوا بوركي cuando elegimos una causa que no nos gusta ما راحش نقراوها بالحاله كيما حاجه اللي جو نحبوها، باسكو كي تقرا عفسه تحبها وعفسه ما تحبهاش ماشي كيف كيف. نو هكا اللي راح تشرح له. فهمت؟ نقول له هكا، نقول له تاني ما لازمش نخمو على دراهم ولا عفسه اللي راح نخرجوا بها افون ابري. en fait نقول له ce qui est très important c'est de choisir ce que on aime. فهمتوا؟ باسكو هو لهنايا واش راهو حاب يوصل لك باللي سي تري امبورطون تخير واش راك حاب. فهمتوا؟ نتوما ثاني تلحقوها له هكا بصح دون فاصون تاعكم نتوما، ما تعاودوش تكتبوا واش راه كاتب هو، هكا تكسبليكيو لا فراس تاعو. فهمتوني؟ دركا نروحوا للكومنتا. كيقول لك الكومنتاريو واش ديروا عندكم؟ الحاجه الاولى اللي توجور تكتبوها هي تكتبوا ذي اوكي. فهمتوا؟ راح تكسبريميو لوبينيون. فهمتوا؟ باسكو كومنتا هو لوبينيون، تمد لوبينيون تاعك في هذيك العفسه اللي عطاها لك هو. فهمتوا؟ صافي ديرلو بي اوكي ولا اي حاجه اللي بها نقدروا نكسبريميو لوبينيون. اكزومبل هنا كي نديرو ثاني ليكزومبل على فراز هاديه. قال لك زعما هنايا كي قال لك هذه لازم البرانسيب تخيل عفسه اللي تحبها. فهمت؟ ومن بعدك انت واش تقولو بي اوكي وتعطيلو لوبينيون تاعك. تقولو estoy de acuerdo con este afirmación، زعما راك داكور مع هادي العفسه، وتكمل لوبينيون تاعك تقولو بلي تبينلو بلي تشي داكور. فهمت؟ تقولو بوركي كواندو elegimos عفسه اللي نحبوها نقراوها بيان والحاله. فهمتو؟ هكا اللي تهضروا. زعما هنايا ما عجبتكش هاديه كتبتلو كومنتاريو تقولو بي اوكي باللي اسنا ماشي نيسيساريو باش نخيرو حاجه اللي تعجبنا، وتزيد تقولو علاش. قولو باسكو انا سي تري امبورطون بور موا نخمم على العفسه اللي تجيب لي دراهم، العفسه اللي تعطي لي ساليده مليحه بزاف. فهمتوا؟ دونك كل واحد البوان دو في تاعو كيفاش راح يكون هنايا. هذه هي الكومنتاريو هو لوبينيون. الاكسبليكا هي تمد واش راح تفهم من هنايا. هذا ما كان، جيسبر كو تكونوا فهمتوها.